لا مستحيل، كشمش هاي مو سيارة، هاي حتى اشتهاك لها مو بس اسوقها. لا لا اجماله ما مضروبة. اويلي يابا التايرات، اويلي يابا التايرات، كشمش والله كشمش. لا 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 مستحيل، لا لا الغرفة كشمشيه، لا هاي بس من فوق تنفتح. ويلي يابا سيلفي كشمشي مع السيارة. اويلي اويلي. ويلي يابا والله العظيم مستحيل، انا ما مصدق الصدمة هاي. كشمش كشمش مو سيارة، كشمش كشمش. ويلي بعد هورن طوط طوط كشمشي كشمش. يا ويلي يابا، بس هاي شلون اسوق؟ انا ما اعرف شلون. شكو شكو ايش بيك؟ شو تسوي؟ دا اخذ خيط، هاي طالع لي شعر غير ابوك. شريد لك شو تبوق سيارتي؟ يا لمعة عين انت، على راسي والله على راسي. لك يا راسك، لك انت تبوق سيارتي من ام داني، هذا انا رجال انت تبوق. شايل من يعني غير هذا سلاح ابوك وخصل ما عليك. خلينا نتفاهم. اي هيك يحكي وياي. يا لمعة عيني انت، اعطيك رقم الاثير؟ يقول لك مسوي رسائل الفيسبوك ببلاش، اضيفك؟ زين انت اذا تريد تبوقها ايش تستفاد؟ شنو شو استفاد؟ يعني CV. وانت شو معرفك شنو ال CV؟ اعرف شنو CV، يعني سيره ذاتية. باكر عقبه من اصدقائي يسالون ايش بايق ما ظل صافن، اقول لهم بايق هاي السيارة الكشمشيه. زين انطيك فلوس وتعوفها؟ يا معود درو، حتى ما جات تفتري من ابوي يقول لي اعطيك مصرف، امي تقول لي انطيك مصرف، ومرات تغلس تقول لي ما عندي خدمة، وانت هسه تريد تعطيني فلوس. يا اخي انا بدي اعتمد على روحي، اريد ابوك بالحلال، شو تريد من عندي؟ لك بابا أنا شايل فلوس خير من الله، أنطيك وتعوف السيارة. يا لمعة عيني أنت مسكين، منين لك فلوس أنت؟ لا والله العظيم شوف هالقد شايل. إي مو ذني راح أبوك هنا يا لمعة عيني. زين عاد أخابر على ناس يجيبون لنا فلوس وتاخذن وتعوف السيارة. يا لمعة عيني أنت منين لك جهاز؟ أنت مسكين ما عندك. لا والله هي تباوع هذا جهاز عندي. يا لمعة عيني مو هذا راح ينسرق. نوم بيحكي فصحى يا الله، نوم بيحكي فصحى. زين استاذ بس بي صور عائلية. لا لا عيب عليك، انا ما اقلب الصور العائلية، شنو ما عندي عرض؟ لا عاد شو راح تسوي بالتليفون؟ هذا راح اروح ابيعه، اطلع الصور العائلية منه وابيعه. عافية. راح ابيعه، okay؟ راح اخلص فلوس اخوك تلاف راح يجزر، راح اخابرك اقول لك غصبا ما عليك تدز لي فلوس. ليش؟ يا لمعة عيني انت مو الصور العائلية مالتك عندي، راح اهددك بيهن. زين انت ايش ناوي تسوي بيها للسيارة؟ اخ متردد. راح تخطب؟ لا يعني ما ادري ابيعها صرمور لو افسخها ما ادري. شوف انت لازم تفسخها لان هاي حسبوها مال بوقه. عيب، مو امير لي بوق، انا ماخذها قدام صاحبها، من يروح ما يقدر يشيل غيبتي، لمعة عيني ما انا احبك. زين يعني هي بالتفسيخ تقدر تروح تجيب 50 60. ايش قد؟ 50 60. معود اروح لو اعرف احرقها ما ابيعها بهذا السعر، لاقيها بشارع انت ليش تقهرني؟ زين انا عندي مقترح كلش راح يعجبك. شنو؟ شنو رايك؟ اخطفك واطلب عليك فلوس. انت ليش محسسني عازمني بالجادريه؟ لمعة عيني انت شلون ما حسسك؟ لك بابا ما تقدر تخطفني انت. ليش؟ ما تقدر لا انت لا عشيرتك. ليش ما اقدر ليش؟ بابا انا اعلامي معروف، الدنيا تنقلب عليك اذا خطفتني. قبل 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 علي فاضل ولاية بطيخ، والله العظيم انا امي تموت عليك، والله تدري شنو بالتلفزيون من تطلع انت؟ هاي كله هيك بس ضحك بس ضحك تسمع، بس ليش هيك ضعفان؟ بشاشة تطلع سمين حلو. مو الكاميرا شوي تسمن. لا لا اذا هيك حسابك غير حساب، راح اساهل وياك، لا يا لمعة عيني انت، راح اخذ بس التليفون والله. ما بيها مجال الجهاز هنا. لا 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 الصور العائلية لا تتجاوز لا تتجاوز. الصور العائلية تمسحها. اهددك فيه بس ادعي لي ما اخلص فلوس. ان شاء الله. صورة عادي؟ يلا عادي. يعني تقبل؟ بس اريد افتهم ايش راح تكتب على الصورة؟ بوقة time مثلا راح لا علي فاضل ولاية بطيخ. يلا خلينا ناخذ سيارتي يلا. يلا يا دمعة عيني يلا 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 اضحك اضحك ترى هاي اخر صورة بتليفونك حبيبي انت علي فاضل. يلا يا لمعة عيني.